في عالم اخر، وبقية الفرق العربية في كوكب اخر. المنتخب المغربي في المربع الذهبي لكاس افريقيا. المغرب سيطرة لا فقط عربيه، لا فقط افريقيه، لا فقط حتى عالميه. المغرب فما خدمة تخدم، معناها متالقين ابطال افريقيا وابطال العالم. فما خدمة كبيرة تخدم، ما كان الخدمة اللي تجيب. أنا فرحت برشا برشا لانتصار المغرب، إضافة إلى كروية، حتى أخلاقيا ومعنويا. محلاك يا مغرب فالعملية ذي، محلاك يا مدرب المغرب، ملاعبية المغرب. معناها الفريق هذايا في كان فريق آخر المغرب راهو. الآ البي كله حاضر. كله حاضر، معناها سامحني، مع الملاعب اللي موجودة في المغرب، مع المغرب باش ينظم كأس العالم. مستحق اللي وصل له المنتخب المغربي، ويستحيل يكون وليد الصدفة. نتمنى لهم حظ سعيد أمام جمهورهم، أمام شعبهم في كأس أفريقيا. حظ سعيد المنتخب، إن شاء الله النسور يمشيوا لأبعد ما يكونوا. حقق قفزة نوعية كبيرة للكرة الإفريقية، باش تقعد أنت 4 سنين من أفضل أربع فرق في العالم. المنتخب المغربي اللي بطاقم تدريبي إفريقي، طاقم تدريبي مغربي محلي. المنتخب المغربي يؤكد بأنه باش توصل للعالمية لازم تمن بإمكانياتك، لازم تمشي تلوج على لاعبينك البرا، لازمك تزرع المحبة في المنتخب نتاعك عند اللاعبين اللي حتى ما يحكيوش اللغة العربية. فما خدمة كبيرة، واليوم المغرب قاعدة تحصد في النتائج نتاعها. ما ينجمش يكون هذا وليد الصدفة ولا ضربة حظ. تجيك في compétition، تجيك في catégorie نتاع عمر، مش في les catégories. حتى في مش نساء ورجال، في كل شيء تقريبا المغرب موجود. كلمة في نفس الإطار هذا اللي تقول فيه الراف، باش تزيد تفهم اللي فما بنية، فما stratégie quelque part، فما فتوح كما نقولوا احنا hiérarchie، وانك تمشي وتطلع وتترقى زاد في علاقة بالتدريب. راهو السكتيوي هو نجم من نجوم بورتو، راهو لعب في بورتو قبل في البرتغال، ومن التكوين من الملاعبيه كالمغاربه اللي مولودين في l'Europe. جا بدا في كمدرب في اكاديمية محمد السادس، من بعد رينا ال U20، ومن بعد رينا ال U23، توا ال A prime. مدرب المغرب كان ما ينجحش في الكان هذايا راهو هو اللي باش يكون، معناها فما تطور غاديك فما حتى entraîneur يتحضر يتخدم. بالضبط، فما ADN quelque part عند المنتخب المغربي قاعدين يزرعوا فيه، مش كان توا، مش كان Coupe du monde 2026، مازالوا يحبوا ناويين عندهم Coupe du monde 2030، ما عاملين انه يعملوا فيه finale، وهذا اللي واعدين به الشعب نتاعهم، خاصة انه المنتخب المغربي فما المواهب، المواهب بالحق.